السلام عليكم إخواني أخواتي. بعد غياب طويل ها أني عدت لكم من جديد. عدت من جديد لأشارككم هذا الفيديو الذي صورته بضيعتي الصغيرة، وربما بعض الإخوان متبعين معايا. هذا غرس ديال الزيتون كان عندي قديم، كان مات وعاود حيته، وسبحان الله عطيته الماء مزيان حتى عاود حيا. كنت غنحيدو كاع، سبحان الله. وجعلنا من الماء كل شيء حي، سبحان الله ثم سبحان الله. هاد الزيتونات كانوا ماتوا، رديتهم للحياة. هاد العام راه دايرين شي زويتينات ان شاء الله، والعام الجاي نتسناو. وزدت زرعت شي غرسات اخرين، تقريبا زرعتهم هاد العام، هما وشي كرمات، الكروم، التين بالعربية الفصحى، الكحل والبيض، وواحد الماركة عين الحجلة، كتسمى عين الحجلة حتى هي زرعتها. هذا الزيتون سقيتو هاد العشية، ان شاء الله نتسناو، امطار الخير تجينا. حنا كنشريو السيتيرنا دابا حاليا، حقاش ما كاينش، ما عنديش البير، عندي غير نطفي كنعمرها، فين مخوات كنعمرها، كنجيب السيتيرنا ايوا دير ليها une pompe، واحد البومبا، pompe électrique، ودير tuyau. كنجي تقريبا وقت اللي جيت كنجي une fois par semaine، نجلس يومين، نجلس 3 ايام، نبدل الجو شوية، نتحرك، نخدم. ما كنخدمش بزاف نظرا لظروف صحية، ولكن السقي كيعجبني، السقي عندي متعه في السقي. والحمد لله غريستهم هادو. وكاين عاوتاني شي دجيجات وداكشي البيض البلدي، يعني هذا هو الاقتراب للطبيعة. وفترة التقاعد الانسان خصو يميتريزيها، بغيت نقول خصو يحاول ما امكن يدخل لمرحلة اخرى، اللي يعني الا كانت البلاد يبدا يمشي للبلاد، خرجات البادية يعني زوينين، الهواء الطلق، الطبيعة، الاشجار، الاغراس، بزاف د الحوايج. خصو يربط راسو بالطبيعة الانسان. والحمد لله كنمشيو نبدلو الجو شوية، بغينا الدجاج البلدي، بغينا البيض البلدي، بغينا. وهذا الفيديو درتو للاخوان باش نتواصل معهم، الناس اللي كيتبعوني. وما ننساش بالمناسبة، ما ننساش راه كاين بعض الاخوان اللي كيتصلوا بيا شخصيا وكيقولوا لي بشحال تقامت عليك الدار في البادية، الدار ديال الحجر، لان بنيت الكادر بنيته بالحجر، يعني المحيط بنيته بالحجر. انا ما كنحسبش، العشاق ما كيحسبش. وكاين بعض الناس كيغلطوا فيا، كيتسحبوني انا هو المعلم البناء، le maçon. لا، الناس ما كيتصفحوش الفيديوهات الاخرين، ما كيعرفوكش انت شكون. كيشوفوا هذاك الفيديو بوحدو، كيشوفوك انت كدوي مع البناء. انا كندوي مع البناء، وفايت مني حطيت واحد التليفون ديالي. الناس ولاو كيتصلوا بيا كيقول لي المعلم كذا، كنقول لهم ودي انا راني ما معلمش، انا راني مدون، انا bloguiste، وهذه قناتي، وهذوك المعلمين كانوا خدامين عندي وقداو معايا الغرض وفرحوني مزيان، يعني عجبتني الصنعة ديالهم، وكتبت على ديك التحجرت على وشك الانقراض، يعني هذيك الحرفة ديال التحجرت. الاخوان ما تفهموش الوضع اللي كتسولوني انا البناي، كاين اللي كيلومني في القناة، انا ما كنردش على بعض الناس، كنبغيهم يفهموا بوحدهم. نخليكم، وربما راني من هواياتي السبع الترترة شي شوية كثرت الترترة. المهم على كل حال الف مرحبا بكم في القناة ديالي فسحتي، فسحة يعني في هذه الفسحة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إلى اللقاء إن شاء الله في فيديو قادم. تابعوني واشتركوا بالقناة فسحتي، أحبكم في الله.